مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. النهاردة أحداث كتيرة حصلت، ويعني حاجات اقتصادية وسياسية واجتماعية وأخبار مسيحية وأخبار كتير كتير. عندنا أخبار كتير قوي. خليك معايا لآخر الفيديو وهتسمع كل حاجة كويسة. الحقيقة من ضمن الأخبار عندنا الخبر بتاع إلهام شاهين وبكائها على الراهبة، وبعض الأقاويل بأنها أعلنت وأشهرت مسيحيتها. أخبار تانية عن أخبار اقتصادية، وهو ارتفاع الدولار بطريقة بشعة، والبنك الأهلي وبنك مصر عملوا مفاجأة غير عادية، وإزاي فجأة تلاقي قلبك اتوقف، ودي مشكلة كبيرة جدا، وإزاي تعالج المشكلة دي. وعندنا موضوع الأخت كريستينا اللي أصبحت حديث الصحبة العالمية بعد إعلان ونشر إسلامها. والاخت دي كانت تخينه كده ومبقلظه، يعني بطريقه بشعه، وبقت رفيعه وجريوا عليها كله، وبقت حاجه زي الفل. الاخت كريستينا دي اللي اصبحت حديث الصحف بعد ما اعلنت واشهرت اسلامها، هنحكي قصتها واحده واحده وهنقول ايه اللي حصل. بيقول لك ان الوزن المثالي او ايضا الجسم الموشوق، الجسم الحلو، هو حلم كل امرأة، وذلك وخصوصا بعد التغيرات والتي تحدث لجسدها، وذلك بسبب الحمل والولادة. ولكن قد يظل هدف تسعى إليه الكثير من النساء، وهذا أيضا ما فعلته امرأة تبلغ من العمر 40 سنة، وهي فقدت حوالي 67 كيلو من وزنها، والسبب هو أن تتزوج زوجها مرة أخرى، وذلك في ثوب أحلامها، والذي جاء في الذكرى السنوية 20 لزواجهما. أرادت أن تتزوج من شخص مسلم تحبه وتعشقه كل العشق. حرمان كريستينا من تحقيق الحلم، والسبب في عدم قدرتها من زواجها من الشاب المسلم المرموق الجميل الوسيم. وفي هذا السياق تقول كريستينا جورديان، وهي أخصائية التغذية، وهي أم ل3 أولاد، وتبلغ من العمر 40 سنة، وترغب في الزواج من شاب مسلم يصغر من عمرها 20 عاما. وأيضا من كوين كريك بولاية أريزونا، بأن زفافها في مارس والذي كان سنة 2001 هو كان أفضل يوم في حياتها، وذلك لأنها تزوجت من رجل أحلامها ويدعى ديريك البالغ من العمر 41 عاما، ولكنها لم تستطع ارتداء فستان أحلامها، وذلك لأن وزنها كان يبلغ في الوقت حاليا 136 كيلو. وبعد وفاة زوجها ديريك أحبت شخص مسلم، وكانت ترغب في الزواج منه وهو يصغرها ب20 عاما، وكانت أثقل بحوالي 50 كيلو من حبيبها المسلم الذي كانت ترغب في الزواج منه. وهذا الأمر جعلها مضطرة إلى اختيار ثوب يناسب وزنها في هذا الوقت وليس زوجها، وهذا ما جاء في وفقا لصحيفة الديلي ميل البريطانية. كريستينا تاني بشدة بسبب وزنها الزائد. لم تستطع كريستينا الزواج من زوجها المسلم الذي يصغر من عمرها 20 عاما، ولقد كافحت كريستينا وذلك مع وزنها الزائد طوال حياتها، فقد كانت تعاني من السمنة وذلك بالشكل كبير، وكانت تتعرض للتنمر. وفي أثناء تعرضها للتنمر أحبها شخص مسلم، وكانت لحظات محرجة، وكانت تشعر بأنه يستعطف أو يعطيها عطف، وذلك بسبب حجمها في المدرسة وأيضا في حياتها العادية، حيث قالت إنها عندما تزوجت زواجها الأول وهو الذي يدعى ديريك في سن 18 و19 سنة، كانت في هذا التوقيت أثقل منه ب50 كيلوغرام، ولكنه لم يهتم. ولكن حبيبها المسلم الذي يصغر عنها 20 عاما كان حبها الذي صنع صداقة بينهم عميقة، وهو من أهم المظهر الخارجي.
وأيضا كان لقاؤها له سبب كبير، وذلك في زيادة ثقتها بنفسها، وذلك بشكل كبير، بحيث غرز فيها أنها جميلة، وأيضا أنه سيحبها دائما ومهما كان حجمها. هذا هو الشاب المسلم الذي كان يصغر عنها ب20 عاما. كريستين تتزوج مرة أخرى أخيرا وترتدي فستان أحلامها مع الشاب المسلم التي عشقته وأحبته وأحبت الإسلام عن طريقه. كريستينا تقول: وبعد أن فقدت حوالي 67 كيلو وذلك من وزني، فقد قررت الاحتفال بزواجي الثاني، وهذا الأمر الذي جعلني أن أكون بشكل مميز، وجعل إقامة حفل زواج لي مرة أخرى. ولكن المميز بأن هذه المرة كنت مرتديا ثوب أحلامي المثالي التي كنت أحلم به، فكانت ترتدي فستانا صممه أحد أصدقائها وجعلها تشعر بأنها قوية ومثيرة جدا وقت ارتداء ذاك الفستان الجميل. ولكن بعد كل هذه الأقاويل شعرت أنها بعد أن أحبت هذا الشخص الذي كانت تدعي أنه مسلم، وكشفت الحقيقة أنه هو حبيبها الأول الذي أحبته. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وهو ديريك، ولكنها أرادت أن تلعب بمشاعر الآخرين. لكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. إنها فتاة الجمال، فتاة الأحلام. إنه الشخص الذي عشقته وأحبته. من هو؟ سنعرف الحقيقة في الفيديو القادم. من هو الشخص المسلم الذي أحبته بعد زواج من 20 عاما؟ هو في 20 من عمره وهي في 40 من عمرها. ذلك حيرة من بعد حيرة، ولكن الفيديو القادم سيبين ما يحدث ويبين الحقيقة. هل هذه الفتاة السمينة هي نفس الفتاة النحيفة؟ كل ذلك سوف نعرفه في الفيديو القادم ومع الحلقات القادمة. لكم مني أعمق الحب والتقدير، وسواء كانت أشهرت إسلامها أو إن كانت مسيحية، هذا أمر لا يخص أي شخص. من حق أي شخص أن يعتنق الدين الذي يراه، لأن الله هو خالق الكل، الله هو العادل، الله هو الذي يحاسبنا. شكرا أحبائي وأعزائي، أتمنى أن يعجبكم الفيديو والاشتراك في القناة، ولكم مني كل الحب والتقدير مع قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. وحشتوني جدا. الحقيقة النهاردة عندنا أخبار حلوة وأخبار مش تمام، لكن هنبتدي بالأخبار. صدمة وحزن لجميع الشعب، وصدمة وحزن بصفة خاصة لإلهام شاهين في عيد الأم بسبب ما حدث للراهبة التي قامت بتعليمها. ماذا حدث؟ في يوم عيد الأم ذهبت الفنانة الجميلة إلهام شاهين لزيارة الراهبة صوفي التي كانت ناظرة مدرستها في طفولتها، فكانت الصدمة الكبيرة لها التي جعلتها حزينة، وهي كما قالت الراهبة التي أقبل يديها هي الأم صوفي، كانت ناظرة مدرستي في طفولتي، وكانت أم حنونة جدا لكل الأطفال، وكنت أعتبرها بالفعل أمي الثانية. وأضافت الفنانة إلهام شاهين من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قائلا: ورغم أنها تركت المدرسة لتصبح رئيسة دير سيدة المعونة في حريصة بلبنان على أنها كلما تزور مصر أذهب للقائها داخل الدير بمدرستي بكل حب واشتياق، وقد انتهزت فرصة وجودي بلبنان لأزورها ليلة عيد الأم، وكانت المفاجأة لقد انتقلت إلى رحمة الله، والراهبات قابلوني عائدات من الدفنة. القدر لم يمنحني الفرصة لأراها لآخر مرة، وتبارك بها، الله يرحمها ويسكنها فسيح جناته. لقد كانت ملاكا في صورة إنسان
عزائي لنفسي لكل راهبات ودير سيدة المعونة بلبنان. واختتمت الأخت تقلة التي عن يساري هي نظيرة مدرستي الآن، وقد كانت تدرس لي في ابتدائي 10 عمر طويلة أحبها من كل قلبي، هي وكل الإخوات الطيبات الحنونات التي على أعلى درجة من الرقي والإنسانية. إن الراهبات هم أعز من قلبي، إن الراهبات المسيحيات هم أعز ما في حياتي وفي وجودي. إلهام شاهين تقول كلام صعب لن يقبله كل شخص. إلهام شاهين تعتبر الراهبات المسيحيات هم أصلها، هم أصل تربيتها، هم أصل أخلاقيتها، هم أصل من علموها التعليم وليس الأخلاق فقط. الراهبات عملوا ما على يديهم وعلموها وربوها، ولكن كل إنسان لديه أن يستفيد من التربية والأخلاق. أعلم جيدا أن مشاهدين يقول إن إلهام شاهين فنانة، وقد مثلت ما لا يراه إنسان من مبادئ وأخلاق قد تكون جيدة وقد تكون غير جيدة. الحقيقة كل ممثل بيمثل حاجات كويسة وبيمثل حاجات صراحة خليعة. ملناش دعوة، احنا لينا ان هي بتشكر في الراهبات وبتقول ان هم اللي علموها احسن تعليم وهم اللي علموها كل حاجة. ده بالنسبة للتعليم. بالنسبة للأخلاق والتربية، المدرسة كانت زمان وزارة التربية والتعليم، ولكن دلوقتي أصبحت وزارة التعليم وليست هناك التربية. التربية تعتمد على الأسرة فقط، ليس على المدرسة. المدرسة هي تعلم تعليم فقط. خبر آخر: الموت المفاجئ يحصد أرواح الشباب داخل بيوتهم، وتلك هي الأسباب. ما هو الأسباب؟ مخدرات، غاز، نوبات قلبية، هبوط في الدورة الدموية. الأسباب مختلفة والموت واحد، ولكن هنا الموت المفاجئ يؤدي بحياة الشباب في منازلهم، وخاصة شبح الإدمان والغازات السامة الأكثر شيوعا. في هذا التقرير نرصد عدد من الحقائق. وفاة شاب في مدينة السلام بعد تناول جرعة زائدة من المخدرات. وفي منطقة السلام توفى شاب لم يتجاوز 25 من عمره في شقة يعيش فيها وحده بعد تناول جرعة زائدة من المخدرات. وقد تلقت غرفة عمليات الطوارئ بالقاهرة بلاغا من الأهالي يفيد بوجود جثة داخل شقة في مدينة السلام. وانتقل رجال المباحث إلى مكان الحادث، وبالفحص تبين أن قد توفى شاب في 25 من عمره جراء تناول جرعة زائدة من المخدرات. قد تم نقل الجثة إلى المشرحة تحت تصرف النيابة العامة، واستمع فريق من المباحث إلى شهود عيان للوقوف على ملابسات الحادث، وضبط فريق من المباحث كاميرات المراقبة التي يفرغوها. وبعد ما أن فرغوها وصدر محضر بالواقع، وتولت النيابة العامة التحقيق. قال الدكتور وليد هنيدي الخبير النفسي أن هناك عدد كبير من الشباب يهربون من مشاكل أسرتهم وحياتهم باللجوء إلى المخدرات، رغم أنهم ليس مدمني مخدرات، لكنهم يجدونها هي الهروب الوحيد، أو أن المخدر هو الحل. ويجب حمايتهم من مخاطر الأزمات النفسية التي تؤدي به إلى الإدمان ثم الموت. كما أكد أن مشاكل الوحدة والاغتراب عن الأسرة أو عدم الاختلاط بالمجتمع وتكوين الأصدقاء قد تدفع الشباب إلى الشعور بالوحدة، مما يؤدي بهم إلى أزمات واضطرابات نفسية تدفعهم لإيذاء أنفسهم للتخلص من مشاكلهم وإنهاء حياتهم. على العثور على جثة موظف داخل منزله في مدينة حلوان. أيضا عثر الأهالي على جثة الموظف داخل منزله، وتبين أنه يعيش بفراغ ولم يكن هناك اشتباه جنائي، والوفاة كانت بسبب نوبة قلبية وهبوط في الدورة الدموية. قد تلقت غرفة عمليات الإنقاذ بلاغا من الأهالي عن وجود جثة في إحدى الشقق مدينة حلوان. على الفور تحركت الأجهزة الأمنية، وتبين أن جثة ميم سين 33 سنة موظف. وبعد فحص الجثة وتفريغ كاميرات المراقبة للوقوف على ملابسات الحادث، واستمعت النيابة إلى أقوال أقاربه الذين أكدوا أنه يمر بأزمة في الفترة الأخيرة، وتم إعداد التقرير اللازم بالحادث وعرضه على النيابة. الغاز يقتل الشباب، وشاب وفتاة بأكتوبر. وفي أكتوبر داخل شقة لقدت فتاة وشاب أنفسهم الأخيرة بعد تصرف غاز أثناء نومهما وتوفيا على الفور، ولا يوجد شك جنائي. تلقت مديرية أمن الجيزة اختارا من شرطة الطوارئ يفيد وجود قتلى داخل الشقة بالحي الرابع من أكتوبر. على الفور تحركت الأجهزة الأمنية مدعومة بعربات الإسعاف، وعثرت على جثة ميم ألف 35 سنة وهي 40 سنة متوفية، وكشفت التحقيقات عن إصابتهم بالاختناق جراء تسرب غاز، ونقل الجثتين إلى المشرحة فيما يجري المباحث
التحقيقات واستجواب شهود العيان والجيران. خبر آخر ومفرح جدا جدا جدا، البنك الأهلي يطرح شهادة ادخار اليوم جديدة لمدة 18% لمدة عام بفايدة 18%. أعلن البنك الأهلي المصري طرح شهادة الادخار جديدة مدتها عام بأسعار فايدة سنوية قد تبلغ 18%، حيث أكد رئيس مجلس إدارة البنك الأهلي المصري هشام عكاشة في تصريحات صحفية صباح اليوم بأن لجنة الإلكو بالبنك الأهلي قد عقدت اجتماع عاجل صباح اليوم الاثنين بعد قرار البنك المركزي رفع أسعار الفايدة بنسبة 1%. كما أوضح هشام عكاشة أن اجتماع لجنة الإلكو بالبنك الأهلي قد أسفر عن طرح شهادة ادخارية تكون مدتها عام واحد فقط بسعر فايدة قد تبلغ نسبتها 18% سنويا، ومن المقرر طرحها للمواطنين بدءا من اليوم. وبالفعل قمت بزيارة البنك وعرفت بذلك الإلكتروني زيادة سعر الفايدة بسبب قرار البنك المركزي. جاء ذلك بعد أن أعلنت لجنة السياسات النقدية قرار جديد للبنك المركزي المصري خلال اجتماعها الاستثنائي اليوم 21 مارس عن رفع سعر عائد الإيداع والإقراض وسعر العملية الرئيسية للبنك المركزي المصري، وذلك بواقع منه نقطة أساس بنسبة 1% يصل إلى 9.25 و10.25 و9.75 على الترتيب. وكما تم رفع سعر الائتمان والخصم بواقع منه نقطة الأساس يصل إلى 9.75. كما أن أكد أن البنك المركزي أنه أعلن على مدار الفترة التي مضت قد نجح برنامج الإصلاح الاقتصادي المصري وتحقيق العديد من المكتسبات، وكان على رأسها رفع كفاءة مؤشرات الاقتصاد الكلي لمصر، وهو ما مهد الطريق لمواجهة أي تحديات واضطرابات اقتصادية قد تطرأ نتيجة العوامل الخارجية بالأساس. كما ساعد الإصلاح الهيكلي الذي تبناه من البنك الأهلي المصري والحكومة المصرية في تقديم إجراءات اقتصادية وحجم تحفيز استثنائي على مدار العامين الماضيين بهدف توفير الدعم للمواطنين وتخفيف العبء عليهم خلال أزمة الأمراض المعدية. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ويا رب تكون أخبار سارة لكم، وإن شاء الله نديكم كل ما هو جديد وجديد. سلام، رب يكون معكم.